ده كفايه ما هنجمع جوستر دي مش هنلعب لعبه ماينكرافت. الو هنكمل سلسلتنا جوكرافت ومعانا الاخ ده. الو عملت لك الشيست اللي انت عاوزه. ماشي طيب. ايه ده الدنيا نام مينفعش؟ لا احنا دلوقتي اصلا الصبح. ثانيه اعمل ريسبون عشان لو متنا ونحط بقى الحاجات. اهو خد دي مفيده جدا على فكره. سايبها لك. ايه دي مفيده دي؟ اه كلها. لا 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 مش مفيده بتدمج. لا مش بتدمج. انا عندي غير. وليتني ما صدقتك يا عم. خلاص هي جت على دي اصلا بتروح بسرعه. ها دلوقتي عايزين نعمل ايه؟ ايه نروح كيف ولا انت مش عايز؟ يلا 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 بحب. طب استنى استنى معاك كرافتنج. 5 5 5. احنا دلوقتي مش محتاجين اكل. تعرفوا ليه؟ عشان نسيب. معاك كرافتنج؟ لا. طب ينفع تعمل لنا؟ ماشي معايا. معايا 4 بالظبط على حظك. 4 ليه؟ ايه ده؟ اه صح. اي واز كرافتنج تيبل. بص اعمل لي بيكاكسين ستون. مش معايا. مش معاك ايه؟ مش معايا ستون. انت مكسل تجمع شكلك والله. طب خد ستون. خد بيكاكس. خد بيكاكس وبم انا اخدته؟ اخدته. معايا بيكاكس وانت بقي عندك بيكاكس. اصلا بنجمع. ماشي معاك محتاجين خشب. اه صح بس ما تجمعش من الخشب ده. انا معايا كرافتنج تيبل يا عم. ماشي ماشي يلا. استنى بقى استنى بس نجمع خشب عشان مش معانا. معاك اكس؟ ثانية اعمل لي. لا مش معايا. معايا هو بس. ماشي اكس. ايه ده احنا عايزين كابلستون. احنا هنبني بالقش ولا ايه؟ اه بس هنعمل كده. ثانية عشان انا اتلخبط. معلش يا شباب سكتني شوية. بنعمل ميشن صعبة. اكتر حاجة مملة طابة. خروفي خروفي. ايه ده؟ المرحومة ماتت يا حبيبتي. يلا نسيبك تكبري وتتهلي. ايه ده؟ وسيرك الموت. دلوقتي معانا 3 يعني معانا 3 بديل. اه صحيح. دور لك على 3 خرفان تاني عشان ناخد. خلاص خلاص. بص احنا هننزل كيف اللي جنبنا ده. ماشي بس هجمع خشب. معايا 13 14. خلاص خلاص كده كفايه. خلصت الشجر عشان اللبس تقع عشان يكون فيه تفاح. اول ما نطلع من كده نلاقي تفاح ناخد. خلاص كده خلاص كده اهو كيف عندي. تمام كده. مش محتاج 4. مش محتاجين اي حاجه تاني؟ لا اصلا مش هيبقى فيه وحوش عشان احنا عاملينه بيسفل. انت فين؟ اهو اهو. يلا انت فين؟ اهو والله اهو اهو والله وراك. ماشي. ايه ده هو كيف راح فين؟ اهو شايف الخشب المنطقه الخشبيه دي؟ انزل جواها. الكيب اسطوري يا ماما. نشفت نشفت نشفت. طب احنا نطلع ازاي؟ مش معانا شموع. اه بص مش انت. بص روح جيب خشب جاهز. اه معايا. ايه؟ معايا خشب جاهز مش متدبل. اه ماشي. انا معايا. طب اطلع. معايا دايرت الحمد لله. طب ثانية اطلع اطلع جيب خشب جاهز واشويه على النار. وجيب الخشب المتدبل واشويه.
عارف ليه؟ عشان هي هيطلع لنا فحم بس معمول بالخشب. يعني كده ولا محتاجينها يعني فحم؟ بس لو لقينا ماشي. دلوقتي لقينا في اللافا. بص هنا كان في دايموند وقعت فيه، يعني بص من كتر ما انا محبوب ليه وقعت، يعني بص يعني جاي ايه؟ عارف كنت بعمل ايه؟ قلت هجمع ستون. عارف لو كنت وقعت دلوقتي كانت ايه ده؟ القش هيضيع، كان هيكون مصيبه بجلاجل، فضيحه بجلاجل. استنى نحط القش ده عشان نعرف ناكل لما نحوله. احنا مرحله يعني هنطور من نفسنا، يعني هيبقى بيسفول وكده، ونعمل بناء اسطوري بس كله طبعا كرييتيف. كده كده اصلا احنا هنجمع بلوكات من الكيف. معايا ستون بس عايز خشب. معاك خشب؟ خشب؟ معايا. طب اديني يعني شويه كده حبه. بس ايه دي يعني؟ انا مش لاقي اسمك. لقيتك. حاجه دلوقتي من قفاك، جيب واحده كده في قفاك تعدلك. خليك مكان، احنا المفروض جنب بعض اصلا. انت فين؟ انت شفتني؟ نو. طب استنى. شفتك. معلش يا شباب بقى، ايه احنا على تلفزيون وبلاي ستيشن، بقى تبان الصورة كده. هلا هات خشب. عاوز كام؟ هات يعني كده، هات اربعة بسام اللي تحت. ثانية تعالى ظبطلك. لا انا متعودة. هخليه بالقوه. عادي. هو فين البيت؟ لا ده الكيف. عارف احنا محتاجين نعمل ايه؟ ايه؟ عايزين نبني سور عالي. ايه ده؟ البيت فين؟ تروح فين انت؟ عملت فيه بيت؟ تروح فين؟ القش. البيت. بص اهو استنى. معك بلوكات؟ عدت. خلاص لقيت. الخشب. انت عايز تنام ليه؟ ثانية دلوقتي محتاجين ايه؟ جبنا الخشب. فين الكرافتنج؟ الكرافتنج ورا. تاب. دلوقتي عايزين نعمل كبير. هو فين الكابل ستون؟ انا غبي غباوة لا يعلم بها الا ربنا. انا هنزل برضه عشان اجيب مع ستون. يا نهار اسود. نطلع بالبلوكات اللي هي فين دي اصلا؟ ايه ده انت جبت الستون منين؟ بتقول لي ستون. يلا نطلع بقى. ينفع توسع؟ استنى ممكن نعمل ايه؟ اموتك. مفيش حل غير كده. لا استنى هنا. نط معايا. هقعد ادوس لحد احنا البلوك هتتحط. استنى مش كده. بكسرها. استنى بقى. انا ناس. لا ثانية بس. انا هقعد انط. يا عم انت هموت. طب نط. ماشي اهو. لا ثانية نعمل يا نهار انا ازاي كسرت دي اصلا؟ طب ينفع تخليك تحت وتشفت؟ يا نهار اسود. اهو. لا
ما مفيش حل غير كده. هقتلك والله. تعال هديك حاجاتك، هديك حاجاتك يا عم. انت شكلك بقى مش عايز حاجاتك وهتتقتل. طب انا هاخد ستون من هات حاجاتي. ماشي تعالى. ستاك خشب، هات لي ستاك. كمان احنا يا اصحابي انا مش هديهولك. والخشب بيج اكس. هو ده البيج اكس بتاعك. لا بتاعي ما خدتش حاجه. 64 خشب والبيج اكس بتاعي. حاجه تانيه من دلوقتي نشوي الخشب. انا خشب البيج اكس بتاعي ما كنتش الدمج بتاعه كده ولا بتاعي. ايه هات لي هو برضو هو ده بتاعي. انت شكلك محتاج تتربى. كرت مال انت اللي هو انت امسك الهو، امسك الهو، حط بقى الاسانيه اصلا صحي حبكه هنا. النشوي ده هيحولني ابعت البلو. خد اوه ده صوت موت موت. قتلته. معلش يا شباب هننهي الحلقة بعد شوية عشان قلت لكم ممكن يفصل فجأة. ماشي موافق؟ ماشي دلوقتي. طيب شفت حلقتنا النهاردة وهنكمل برضو باقي الفيديوهات، ما تنساش. سلام.